عندي الاخلاق انا مقياس الجمال. يعني مو الشكل؟ لا لا. ها؟ الاخلاق عندي. ما هو حلو. عندي الاخلاق. مسيطر مسيطر. ضامنها هاي. عندي الاخلاق انا مقياس الجمال، انا ما اقيس الحسن بس بالشكل. خوش. التمكيج للوجه كحل واساس عندي مو مثل التمكيج للعقل. الله. نظرة كانت كافية تدوخ الحبيب، وكان يفهم منها معنى الحب سهل. هسه صار الحب صور، تسجيل صوت، وكاميرا، وموعد لقاء، وبحمل، وخربت، وصار التعدد بالرجال، وصار اي مفتاح يرهم على القفل. ايه خربت وصار التعدد بالرجال، وقام اي مفتاح يرهم على القفل، وما اذب الصوج بس على البنات. بعض مرات المرأة تصبح رجل يحمل اثقال وجسم طول وبناء، وبالتصرف ذره ما يحمل ثقل. الله. والبعض هرمونه ينعد على الرجال، وبس يسولف راسا تعرفه طفل. ابد لا ثق ببشر بالفترة هاي، السفاله تعلت وطاح النبل. الله. مجتمعنا ابد لا ثق ببشر بالفترة هاي، السفاله تعلت وطاح النبل. مجتمعنا تطور تخلف غريب، انتصرت البرموده وانداست عقل. ام حجاب معقدة وما الها راي، لكن ام لبس القصير تدق رجل. الله. قبل كان العشق بيه لذة وحياء، واللي يحب يقعد لوحده ويعتزل، ولما يوصل لظرف يشتم حيل، وقبل لا تهل دمعته احساسه يهل. الله. هسه على الماسنجر سمايل حزين، وكلمه منه ومنها يلتم الشمل. الله. سلام. الله. الله. الله.